يا الله، السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير. اليوم راح نشوفكم بالصين المشاريع والصينيين شلون يسوون مشاريعهم وشلون يبدون. اليوم عندنا هذا هو مشروع مطعم. هذه بنت هي أصلها أصلا مو يم المطاعم، هي عندها مصنع مال اكسسوارات، بس اليوم اجتي طورت الفكرة مالتها، اجتي ببالها فكرة انه عندها واحد طعام، الطعام معروف بمدينة هناك بالصين، فسوت غيرت من عنده، يعني غيرت حتى من تشكيلة الطعام وطريقة الطعام. عبارة عن براند راح تسوي الأكلات اللي راح تسويها هنا، هي براند شلون يعني KFC وغيرها. هي فكرتها للمستقبل، فكرتها إذا نجح هذا المشروع راح ينتقل ويصير فروع بجميع أنحاء الصين. هي هذه فكرتها. أول شيء الحلو هنا بالصين من تريد تفتح مشروع مطعم أو بناء أو شيء، شو تسوي؟ تجي أنت تختار يسوي لك تصميم 3D. راح نشوفكم واحد تصميم 3D أول مرة. بالمستقبل شلون راح يصير هذا، يعني يعطوك واحد تصميم 3D، الجلوس هنا، الحمام هنا، الكذا هنا، عرفت شلون؟ بعد ما تشوف التصميم ال 3D اذا عندك تغيير او اقتراح يغيروا لك عليه بالكمبيوتر، من يكمل كلش يجون يبدون. هسه هم بدوا. اليوم احنا هذا اول تصوير ان شاء الله بخير وسلامه، 8/4/2022، وراح نستمر بتصوير لحد ما تنتهي العمليه كلها، راح نستمر بالتصوير لحد ما اخر مرحله. هسه احنا راح نشوفكم بالداخل، وحتى راح نشوفكم الصينيين شلون دا يشتغلون وشلون يبنون. يلا تعالوا بسم الله. هسه حاليا هم دا يطلسون طلس. طبعا الصينيين اكثر شيء يستخدموه بالديكور هو الخشب، وهذا بالعراق احنا نسميه كوبوند. اكثر شيء يستخدمونه الصينيين هو هاي الشغلتين، الخشب المضغوط والكوبوند، ويستخدمون ايضا شيء ثاني، هذا مو خشب، هذا يسمونه يعني طبقة منها وطبقة منها، وبالنص هيك بهالطريقة هذه، عرفت شلون؟ وبعدين الأرضية والسقف كله تغليف، هذا أعتقد يسمونه جيبسينج بورد أعتقد. فهسه هم دول بدوا هسه حاليا شوف دا يشتغلون الطلس، احنا هذا بالعراق يسمونه طلس، يستخدمون نوع من أنواع المعاجين، فشلون دا يطلس الطلس. كل الشغل هو هنا عندهم بالتغليف والسقوف الثانوية أكثر الشغل. طبعا هذا بناء قديم كان بس مجرد عدلوه، يعني مو بناء جديد. ما شاء الله فنانين، شوف الطلس مالته، شوف الشغل. زوايا بلاستيك PVC، يثبتون الزوايا وبعدين يطلسون فوقها مثل ما تشوفون. هذه هي الزاوية وهو دا يطلس فوقها. وهذا اللي تحتها هو نسيت اسمه، هذه يعني شو نسميه اللي شوفتكم اياه، اللي هو يعني طبقه خشب وبنصه يصير شو اسمه، اعتقد يسمونه جيبسن بورد. اي جيبسن بورد، احنا بالعراق يسمونه جيبسن بورد. فهذا جيبسن بورد وهذا فوقه على مود يثبته. شوف هسه الطوحده هذا بعد شلون راح يثبتها، بلاستيك طبعا، هذه هو يقطعها ويثبتها حسب الطلب. شوف شلون راح يشتغلها، شلون راح يثبتها على الخشب. كل الزوايا الخارجية والزوايا الداخلية يستخدمون لها هذا، يستخدمون لها الزوايا هاي البلاستيك. آخر شيء من يكمل راح نشوفكم احنا بعض المقتطفات. هسه حاليا هو جاي يطلس الزوايا، طبعا بعد مراحل، بعد ما يكمل الطلس بعد وراه مراحل التنعيم، وبعد وراه هواي مراحل، وبعدين يصبغونه مثل ما تشوفون. من خلى شو اسمه، من خلى المعجون وطلسه خلى فوقها الزاوية، يعني هذه الزاوية صارت بين الطبقة الأولى معجون وبين الطبقة الثانية. شوف هسه حاليا راح يطلس طبقة فوقها. كمل الزاوية من هالطريق، شوفوا الزاوية كلها كملها، الزوايا هاي كلها بلاستيك. طبعا اكو نفس الزوايا تكون ألمنيوم، بس هذه بلاستيك خفيفة، حتى شفتها بيدك قطعها بيده، يعني حتى ما يقدر اي شيء، ما يحتاج اي شيء ثاني.
شوف التنسيق بالعمل. هسه احنا عندنا حاليا 1 2 3 4 5 اشخاص يشتغلون بنفس الوقت. يعني هسه هذا دا يطلس منا، عندنا واحد بالخلف ايضا نفس العمليه جاي يشتغل. ذاك نفس العمليه بالضبط، يكمل الزوايا وجاي يطلس بنفس الماده. طبعا اثناء ما يشتغلون هم ينظفون بنفس الوقت. شوف ذولا ينظفون، وفي سياره في الخارج تجمع النفايات، لان ممنوع تبقى النفايات بالشارع. يعني الحكومه تحاسب على هذا الشيء. فشوف هو بنفس الوقت هاي السياره تاخذ النفايات وذولا يشتغلون. فلا من العمل بالصين تشوفه كل سريع. يعني بنفس الوقت هذا يشتغل وهذا يشتغل وهذا يلم النفايات، سياره تجمع النفايات كلها بوقت واحد. تعال نشوفكم اسم الماده اللي يستخدموها. هذه الماده اللي يستخدموها، الماده اللي جاي يستخدموها، اللي يريد نوفر له هاي الماده ممكن. شنو هذه الماده؟ هذه الماده اللي هي هذه، شوفوا الماده اللي يستخدموها بالطلس، اللي طلس بيها بالمعجون قبل شوي. احنا نسميها معجون بس هي مو معجون. هسه هو جاب زاويه راح يكملها. كل الاطراف يرحمكم الله، كل الاطراف يشتغلوها بهالطريقه هاي. كل الزوايا، اذا كانت زوايا داخليه او زوايا خارجيه يخلونها من هذا البلاستيك البي في سي، بلاستيك طبيعي على شكل زوايا. هسه يخرجون النفايات مثل ما قلت لكم بيوم بيومه بنفس الطريقه. خلى طبقه والنوب بعدين خلى الزاويه وبعدين خلى طبقه ثانيه، على مود بنفس الوقت يصير مثل اللاصق. يعني من يخلص ما يتحرك، هذا الزاويه ما راح تتحرك. مثل ما تشوفون الكهرباء كلها دفن، كلها دفن. يعني هسه نصور فوق بعد الكهرباء شلون رايحه ومتوزعه على المطعم كله. هذا كله الفوق، هذا كله الفوق خشب، يعني حديد ومغلف بخشب. فهذا بعدين يبقونه هيك الصينيين يصبغونه اسود ويبقونه هيك. مرات بعض المطاعم هنا تغلف تغليف ومرات يعوفونه اسود بهالطريقه هذه لان اصلا ما يبين. وهذه مثل ما تشوفون هذه الساحبه، ساحبه الومنيوم وتخرج للخارج. هذا الباب الخلفي. طبعا من تخرج للخارج هنا الحكومه لازم انت تخلي واحد مصفي للدهن، يعني للزيوت. فهاي من تخرج من هنا اكو مصافي بعدين نصور لكم اياها شلون تصفى. يعني ماكو عندك انت دخان او مال رائحه الطعام او شيء تخرج مباشره منها، ماكو. لازم يصير واحد مصفي، والمصفي هذا اللي يصير داخلي كل مثلا 4 اشهر 3 اشهر او 6 اشهر تبدل المصفي على حسب الطبخ اللي عندك. طبعا هذا اللي هنا مو بناء جديد، تشوفونه مكان قديم، هي ماخذه مكان قديم وعدلت عليه. هسه راح نشوفكم بعد فد ناخذ لنا فره وبعدين نخرج. هذا هنا الحمام، حمام صغير. الصينيين دائما لان هم اصلا ناعمين وصغار فدائما يقتصدون الحمام يسوونه اصغر شيء. هذا هنا حمام. الحمام طبعا بمبوله تكرمون رجاليه وبحمام مال جلوس. وهنا راح تكون مغسله للغسل. الصينيين قليل يغسلون لان دائما يستخدمون اعواد الطعام. فهذا هنا راح تصير عندنا مغسله. وحاليا احنا راح نخرج. تعال يلا خلي الكاميرا مشتغله وتعال امشي نشوفكم. طبعا هذه البنت هي صاحبه مصنع الاكسسوارات، صراحه عندها خبره كلش قويه. يعني سابقا اخذت واحد مصنع اكسسوارات خسران ورجعت شغلته وكملته، فصارت عندها فلوس فائضه هسه، فقامت تفكر بهواي مشاريع. شوفوا المطعم موقعه وين. هنا عندنا من هذا الاتجاه عندنا سوق يسمونه سوق الفتيان. هذا السوق اكبر سوق تجاري بالصين كلها، مو بالصين بالعالم، اقوى سوق تجاري بالعالم. فهاي الصبح الظهر هنا تصير حركه كلش قويه مال الناس ماره. هسه احنا اليوم بعد الساعه 5 تقريبا، هسه الساعه 24 دقيقه،
الساعة بال 24 دقيقة، تقريبا 5 تبدي الناس تطلع من هذا السوق وتجي تمشي هنا، كل واحد يروح لبيته. فهي اختارت هذا المكان للمطاعم على مود شنو؟ على مود شنو؟ تستغل الحركة المارة منها، ففتحت هذا المطعم لأن اكو حركة قوية منها. طبعا تشوفون هذا الديكور والتعب، وهاي المكان هذا هي مو شريته شراء، لا ايجار، بس سوت وياه عقد طويل الامد بالصين. بالصين عندهم عقد 10 سنوات، 20 سنه، 15 سنه، لان تقول له انا راح اصرف ديكور وكذا وكذا، فيسوون عقد انه لمده 10 سنوات الايجار ما يزيد ولا يتغير ولا كذا بهالطريقه هذه، او مده 15 سنه او 5 سنوات على حسب المشروع. نتمنى لهم ان شاء الله الموفقيه. بعدين راح نصور لكم القطعه اللي تصير هنا، هي عندها فكره واحنا راح نشوف الفكره مالتها راح تنجح او ما راح تنجح. والسلام عليكم ورحمه الله، ونشوفكم غدا ان شاء الله. مع السلامه. هلا مين تيلا؟ السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعنا لكم والمطعم كمل. واليوم 13/5، اليوم هي الافتتاحية مال هذا المطعم اللي صورنا لكم اياه، شلون بدأ وشلون بدأ الديكور مالته. تعالوا نشوفكم، يلا خلينا ندخل. أول شيء لازم تسويه انه انت تفحص وتكتب اسمك ورقمك وتمسح هذا الكود وتلبس كمامة. يلا تدخل لهذا المطعم، لأن احنا حاليا هذا قانوننا بالصين، خصوصا الكود هذا. يلا تعالوا، أنا كملت ولبست كمامة، يلا تعالوا ندخل. هذا اللوجو اللي هم سووه، طبعا اللوجو مطبوع على كل مكان، هذا العلب السفري على كل شيء، مسوين ترتيب كلش حلو. طبعا راح اشوفكم الطاولة والكراسي على مود لا تخرب الارضيه، فكل شيء مغلف من جوا بربل او بلاستيك وكله خفيف، والكراسي ايضا نفس الشيء كلها بلاستيك. شوف الكرسي هذا كله بلاستيك خفيف، حتى هذه الكراسي اللي هنا مثل ما تشوفون. طبعا المطعم ياخذ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 25 شخص، 25 شخص، مع العلم مطعم صغير مرتب كلش حلو. بما انه اليوم الافتتاحيه فالناس تجي تجيب لها ورد، تجيب لها هدايا. احنا يعني كل شيء ما جبنا لها، احنا هديه صحيح لها. سابقا صورنا لكم المكان والمغسله شلون مسوي له مكان صغير، واكيد وهسه راح نصور لكم الحمام. هذا هو الحمام، صغير وجميل على قد الصينيين يعني، لان هو صغير كلش. وهذا هو المطبخ، المطبخ كلش حلو ومرتب ونظيف. طبعا هم مختصين بطبق شويه غريب، وهذا هو القهوه المثلجه، واني اول واحد راح اشربها. ياه اعطيني قصبه شيء. ايه باعي بكل مكان، هي طابعه اللوجو مالتها هذا على كل الاكواب، الاقداح السفري، لان هم ذولا يبيعون معكرونه على اكلات بحريه. هي جايه بطبق، انا قلت لكم سابقا هي جايه بطبق غريب يعني ما موجود هنا بايو، عرفت شلون؟ حلوه هاي مثلثه، حلوه هاي من يشيلون بيها على مود لا يسقط الطعام صحيح؟ رخيصه الاطباق.
دولار 2 دولار. اغلى شيء ب 10 دولارات. الاسعار مالته كلش رخيصه. وانا اغلى واحد، هذا اغلى واحد. تقعد شي قلان كي تصير. تقعد شي قلان؟ قلان؟ صمدون شي تقعد. 米饭和肉。萝卜牛肉。رز باللحم بالحليب فشي يعني هيك. هذا اغلى طبق عندهم ب 10 دولارات. الاطباق الباقيه دولار ونص، دولارين، 3 دولارات، عرفت شلون؟ اكثرها دولار، دولارين، 3 دولارات، اغلب الاطباق، يعني هاي هنا دولار ونص تقريبا، فالاسعار مالته كلش حلوه. اكيد الدفع الكتروني، هذا الدفع هنا. خلينا نجرب ندفع مال كوفي. هسه احنا راح نجرب ندفع لها. اكيد فرحانه تموت على الفلوس. شكرا لاجيتوا. مثلا هسه احنا راح ندفع، راح ادفع. تعرفون بعد ياسر بابا فرحان وجهه فرحان. اي صور وجهه من راح يوصلها الفلوس، صور وجهه راح نعطيها اكبر مبلغ 0.1، يعني ما له قيمه اصلا. دعوه في التليفون شوف 0.1 انطيتها. لا يلا شوفي باع وجهها. حتى العوادين وكل شيء طابع عليه، عرفت شلون؟ هاي شنو؟ هاي استعمال مره واحده، هيك هاي عوادين استعمال مره واحده. هاي جديده هسه مسويها. هذا استخدام مره واحده، وهذا بس اليده مالته. على مود شنو يقتصدون؟ شوفوا الصينيين يحسبون كل شيء. قبل كان عود كامل استخدام مره واحده، هسه سووا هذا استخدام مره واحده، يعني العود قسموه 2. شكله جميل. اي مسويه هي كل شيء، يعني الادوات كلها مسويتها غير شكل. هذا الكوفي مال الهام. يلا الهام، الهام صوريني، خلنا انا واشرب افحص هذا المنتج. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه نو، اكيد راح تحبينه. والله جربي جربوا. انا بصورك وست تصوير قصرت تصور. انا اصورك. بسم الله. يعجبك انت، يعجبك هذا الشيء. هو انت تحبين الكوفي القوي. هو مطعم بس تعرفين الناس تحب تشرب كوفي، فهم جايبين واحد جهاز مال كوفي. شوفون هذا هنا مرتبين كل شيء. ادخل صوري. بس ادي خشمك. ماكينه كلش جميله وصغيره. توصل معي توقع معي. اوه مو رخيصه، غاليه. تدرين بيش مشتريها؟ هسه راح اقول لك بيش مشتريها. اشتريها تقريبا ب 500 دولار. ايه بس حلوه صغيره وجميله. تعال صوري لي هذا، يعجبني هذا. تعال عيني، طلبك كمل. صورتي الشغلات الغريبه. شوف هذا راح يطبخ، ايش راح يسوي؟ حلو. اي سوى السقف ثانوي جميل. شوف الساحبه شلون قويه، يعني من يطبخ ما يبين اي شيء. وشفتوا المطعم، شفتوا الشغل. هذه الصينيه اللي سابقا انا سويت لكم القصه مالتها شلون خسرت وشلون صعدت وشلون صارت. اللي يريد يشوف الفيديو السابق يشوفه على مود يعرف. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جهدت وعملت ووصلت ونجحت بكل المشاريع، وهذا هو اخر مشاريعها. على فكره عندها بعد مشاريع هم ان شاء الله نصور لكم اياها مستقبلا. وشكرا شيشاني ومع السلامه. باي باي. يلا هلا يس هلا. 筷子，牛腩是吗？2张，要2张。牛腩螺蛳粉第1份。بس لا تقلبين على روحنا. هذا اول طلب.